السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في الفيديو ديالنا. دونك في الفيديو اللي فات شفنا هاد لو طابلو دو ريتريتمون اي دو كلاسمون. دونك شفنا كيفاش كنديرو هاد لي كونط هادو هاد لي موديفيكاسيون باش نديرو واحد البيلون فونكسيونيل. شفنا كيفاش كنديرو واحد الباساج من البيلون كونطابل للبيلون فونكسيونيل. دونك في هاد الفيديو غادي نشوفو شنو كنقصدو بشي كونت كاينين في هاد لو طابلو، بحال مثلا لو كريدي باي. يعني شنو كنقصدو بلو كريدي باي؟ دونك le crédit bail est un contrat appelé aussi le leasing. Yani, le crédit bail est un contrat appelé aussi leasing. Donc le crédit bail est un contrat de l'accord entre une propriétaire de biens d'équipement qui est le crédit bailleur et une entreprise souhaite louer ce matériel en crédit bail. Il s'appelle le preneur. يعني le crédit bail هو واحد le contrat ما بين واحد le propriétaire ديال واحد le bien d'équipement و واحد l'entreprise اللي محتاجة لداك لو ماتيريال في l'entreprise في داخل l'entreprise. دونك او بالاحرى لو كريدي باي هو مثلا واحد لونتربريز محتاجه واحد لي موين دو ترونسبور باش دير واحد ليفريزون او لا واحد دير المهم واحد ترونسبور باش تنقل لي مارشانديز او لا لي برودوي فيني اكسيتيرا. دونك لونتربريز ما عندهاش هاد لو ماتيريال دو ترونسبور، دونك باش انها تحصل على لو سو ماتيريال، يعني كتمشي لواحد لو بروبريتي ولا واحد لا سوسيتي اللي كتكري مثلا لي موين دو ترونسبور. دونك من عند داك لو بروبريتي غتاخد داك لو ماتيريال دو ترونسبور على شكل لو كونطرا دو كريدي باي. يعني لو كونطرا دو كريدي باي كتكون لا ديوري مثلا 50 3 اكسيتيرا، المهم على حسب l'utilité de l'entreprise. دونك هذا هو لو كريدي باي. دونك نكملو هنايا. دونك لو برونور او لا عندنا هنايا لونتربريز s'engage à payer la société، يعني خاصها تباي داك لو بروبريتير ديال داك لو ماتيريال لا سوسيتي دو ليزينغ. ليزينغ قلنا بانه كنقصدو به لو كريدي باي jusqu'à terme de contrat. يعني l'entreprise خاصها تباي داك لو مونطون ديال داك الماتيريال jusqu'à le terme de contrat، يعني تتسالي الكونطرا ديال لو كريدي باي. et il a la possibilité d'acheter ce matériel. والانتربريز في هذا لو كونطرا كيكون عندها الامكانيه واحد لا بوسيبيليتي باش انها تشري هاد لو ماتيريال من عند داك لو بروبريتير. دونك هذا هو لو كريدي باي بشكل مختصر، غير باش تكون عندكم واحد النبذه على لو كريدي باي واشنو كنقصدوا به. هو داك لو كونطرا ما بين لونتربريز كي سويت دو لي بغات داك الماتيريال مثلا الماتيريال دو ترونسبور في المثال ديالنا. دونك بلا بانه زعما بلا ما تشري، دونك كتمشي تكريه من عند واحد لا سوسيتي المختصه في هذا المجال. دونك نشوفوا هنايا كيفاش كنحسبوا الكوميل دامورتيسمون. يعني هادشي شفتوه في لا كونطابيليتي جينيرال. دونك الكوميل دامورتيسمون كنديروا لا فالور اوريجينال moins valeur résiduelle fois durée d'utilisation sur la durée de contrat. Donc هذه هي la formule باش نحسبوا le cumul d'amortissement. وكنحتاجوا ايضا ال VNA. donc le VNA la valeur nette d'amortissement اللي هي la valeur origine ديال داك لو ماتيريال moins le cumul d'amortissement اللي حسبناه هنايا. دونك هذا هو لو كريدي باي. كيفاش كان كلاسيو في الطابلو. دونك ها هو هنايا لو كريدي باي. قلنا كندخلو لا فالور اوريجين ديالو في لاكتيف ايموبيليزي، كندخلو الكوميل دامورتيسمون في الكابيتو بروبر، وكندخلو لا في ان ا
le dette à long terme. عندنا ايضا شي واحد لي كونت لي مهمين بزاف خاصكم تعرفوهم، يعني شنو كنقصدوا بهم، بحال لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف. Donc correspondent à une diminution des créances et ou une augmentation des dettes suite à une variation de cours de change de la devise dans laquelle a été comptabilisée cette créance ou cette dette. Il s'agit de la conversion d'actifs. Ils correspondent à une perte. يعني les conversions, les écarts de conversion actifs يعني مثلا بحال شي عنده علاقة بلا غولاسيون انترناسيونال étrangère. يعني مثلا لونتربريز ماروكان كتعامل مع لونتربريز étrangère مثلا في لا فرنسا مثلا. دونك ملي كيديروا واحد لوبيراسيون ايكونوميك بيناتهم، دونك الى باعت مثلا الى شرات لونتربريز ماروكان من عند لونتربريز étrangère، دونك خصها تبيي اون devise par exemple l'euro. دونك ديك لوبيراسيون خاصها تخلص بالاورو. دونك كيسيني واحد الكونطرا مثلا مثلا على حسب لو تو شونج ديال الدرهم و الدوفيز. دونك مثلا في الاول كيسينيو على واحد، مثلا في الاول سيناو على الكونطرا اللي الدرهم مثلا واحد اورو كيساوي مثلا 10 درهم، وفاش بغاو يخلصوا لقاو واحد درهم ولا واحد اورو كيساوي مثلا 11 درهم. دونك هذا واحد لا بيرت ديال لونتربريز ماروكان. Où les écarts de conversion passive correspondent à une diminution des dettes et augmentation des créances. Donc l'axe dial le conversion active, les écarts de conversion active. Donc les conversions passives correspondent à un gain، يعني واحد لو gain de l'entreprise. يعني مثلا دار واحد l'opération entre l'entreprise marocaine et l'entreprise étrangère. Donc في la date de contrat كان واحد اورو كيساوي 10 درهم باغ اكزومبل، في لا دات دو بايمون مثلا لقاو واحد اورو كيساوي 9 درهم. يعني لونتربريز ماروكين دارت واحد لوغا في هاد لوبيراسيون ايكونوميك. دونك هذا هو لا سيغنيفيكاسيون ديال لي زيكار دو كونفيرسيون actif et passif. Donc ندوزو لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي. دونك دابا نديرو لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي. دونك كنرسمو لو بيلون فونكسيونيل على هاد الشكل هذا. دونك يعني بيلون مختصر، كنديرو هنايا اكتيف و باسيف، كنديرو هنايا لو مونطون اي لو بورسونتاج، كنديرو هنايا لاكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركولون، تريزور اكتيف، هادو هما لي ماس دو لاكتيف. لو مونطون نديرهم هنايا و البورسونتاج. دونك البورسونتاج كيفاش كنديرو ليه هو مثلا البورسونتاج ديال لاكتيف ايموبيليزي. دونك كنهزو لو مونطون ديال لاكتيف ايموبيليزي كنقسموه على التوتال ديال الاكتيف، باش يعطينا البورسونتاج هنا. دونك البورسونتاج هنا خاصو يعطينا في الاخر في التوتال ديال الاكتيف 100%. من بعد كندوزو لو باسيف. دونك الباسيف كنديرو الفينانسمون بيرمانون. financement permanent كنقسموه capitaux propres et dette de financement، passif circulant et trésorerie passive. كنديرو هنايا لي مونطون ديال capitaux propres، financement permanent، dette de financement، passif circulant، trésorerie passive. و كنديرو هنايا لي بورسونتاج بنفس الشيء. دونك البورسونتاج ديال capitaux propres مثلا كنهزو المونطون ديال capitaux propres نقسموه على توتال ديال لو باسيف. دونك هذا هو لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي. نتمنى تفهموا من هاد جوج لي فيديو اللي درت لكم على لو بيلون فونكسيونيل، يعني شرحت فيهم زعما يعني بطريقه سهله وبسيطه باش كلشي يفهم ان شاء الله. دونك في الفيديو الجاي غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس ولا واحد لابليكاسيون باش نفهموا مزيان هاد لاناليز فونكسيونيل او لا لو بيلون فونكسيونيل. دونك السلام عليكم ورحمه الله.